أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
الذين يذكرون الذين يذكرون الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى ويتفكرون في خلق السماوات والأرض سبحانك فقنا عذاب النار
وكفر عنا
فكان
ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى متاعا لكم